اخوان، رجعت وياكم مقطع ثاني بخصوص هذا الحمام. تحياتي لكم شباب جنايتنا الاعزاء. شباب، هذا الحمام نفس ما تشوفون، انا ما متوازي احلف كون يهدى الحمام، وما متوازي اقسم. هذا الحمام نفس ما تشوفون، مساج قلمين، رماديات قلمين، رماديات مشجرات، نيالي. شباب، هذا الحمام متاح للبيع. هواي يسألوني ويخابرون عندك حمام للبيع؟ اي موجود عندي الحمام للبيع. وهذا الحمام شاهد الله، شاهد الله علي وعلى شبابي، هذا من حمامي، هذا من بزرة حمامي. هذا النعمار سنة، سنة ونص من الطيور، يعني فحلة جاهزة ونثاية جاهزة، يعني تطبق طور بيضة. هاي الامهات الله شاهد، لان طابق انا بذل ست خانات، لان انا عندي خانات بعدني ما جايبين عند النجار. لان شني هاي ابراج جديده وشغل جديد يعني، فانا يتصلون علي عندك حمامي؟ عندي حمام للبيع. فاخوانك ومرات يتصلون علي عندك حمام للبيع؟ اي عندي حمام للبيع. اقول له بالسعر، يقول لي ها انت قبل فتره مو بايع 100. اخواني اعزائي تاج راسي انتم، مولاي العزيز اسمعني. اخوان، انا من نزلت وجبه مرات انا شني مثلا هسه راح يجينا موسم الصيف، انا ما اخلي الحمام، اصفي منه، لان الكثره اول شيء تجيب الامراض، وثاني شيء يراد الهين خلق وتنظيف وتعب وعلاجات، واذا كثر الحمام يراد له خلق يعني. فيا اخواني انا مرات يعني الله ما حرم البيع والشراء، يعني طلع مثلا، يعني مثلا واحد انا دوم اعيدها، مثلا طلع خسارتهن، علفهن، علاجاتهن، يعني واحد يعني هسه انا مفصل خانات عند النجار منتظر يخابرني يقول لي خلصن، يعني على قد البرج، يعني الخانه ب10، يعني انتم حسبوا كم خانه هنا. طبعا يعني لمين اجيبهن؟ طبعا ابيع الحمام مثلا من عندهن اطلع. فيا اخوان انا مرات من ابيع وجبه، ابيع وجبه مثلا الساهل ويا العالم، الساهل ويا الجنه، هم العالم ما عندها. بس انت من تجيني تقول لي اريد زوج امهات وشرط فول مواصفات، انا دوم اعيد هاي السواليف وبطلت قلت بعد ما احكي. تريد فول ومواصفات ب50,000 ب100,000، ماكو هيك شيء حبيبي، ماكو هيك شيء. فدوه رحت لك اخوي العزيز تاج راسي انت، كنت جناي قديم بالازرق او كنت جناي توك جاي للازرق. يا اخوان، يا اخواني، يا اخواني، ماكو هيك حكي. لو اكو هيك حكي حمام يطير بمواصفات وتشتريه ب50 و100، كان صار الحمام عند كل الجناي يطير، وكان ما اجيت انت تشتري من عندي الدورة على حمام زين، كان ما اجى غيرك وغيرك وغيرك، وكل ساعه واحد يقول لي اشتريت من هذا فلان انا وطلع مو شيء. فيا اخوان لا تذكرون، لا تذكروا لي اي اسم، اي اسم لا تجيبوا لي، لان انا ما عليه. اشتريت من هذا وما طارن وضرب نبوري ما عليه. فيا اخوان شاهد الله علي وحق الحسين وحق اهل البيت، انا ما اريد احلف، يعني متوازي مثلا احلف عليه من اكذب على مدريش. هذا من حمامي، لان حماماتي لا يوم ولا امس، لا اطبب عليهن ولا اجيب من حماماتي. رماديات قلمين ومساج قلمين ورماديات مشاجير، تعرفوني نفس الحمام، نفس الحمام ما صورت. وعندي ذن النيالي مشجرات. فيا اخوان مثلا من 5 ازواج وفوق الساهل وياك، الساهل وياك ابيعك والسعر مناسب. بس اذا تجي زوج زوجين لا، السعر يختلف، وسعر الامهات واحد والافراخ واحد والمخاليف واحد، والما عنده كفيلكم العباس ابو فاضل ببلاش. وانا مسويها ما اريد اسولفها، انا مودي حمام كفيلكم العباس ببلاش. هم نساعد، يعني مثلا الواحد هم من جناي جديد. فيا اخوان، نصيحه، اذا تريد تبدي بحمام، تريد تبدي بحمامات وطيور نظيفه، ابدي من هذا الحمام. مو لان حمامي، شاهد الله، لان هذا الحمام انا مجربه، طيوري يعني ما يوم انا ما مطير من عندهم، ماكو سنة ما مطير، لان انا هذا الحمام مجربه ولا يوم ولا اميس. واكو بيكم تعرفون، يعني اكو ناس متابعتنا قديمين، كلش قديمين، يعني مع احتراماتي، يعني اكو ناس كبار واكو ناس شباب واكو صغار، ما عندي فرق، انا كلكم على راسي وكلكم اخوان وكلكم اصدقائي. فيا اخوان، هذا الحمام موجود من للبيع، موجود، الساهل وياكم واسعار مناسبه، الله شاهد. شوفوا، الحمد لله والشكر، الله منعم علي، طيور يعني قاعد ابزرها والحمد لله والشكر. هاي الطيور قدامكم، شوفوها، خاف تقول دوخنا، دوختنا وتمسلتوا، وايد يقولون لنا تتجاوزون عليه، ما يخالف. هاكم شوفوا، شوفوا الشكي، شوفوا الخلق. هاي رمادية مشجرة قدامكم، هاي المساج القلميين، باو، شوفوا هاي المساجي، هاي الرمادية القلميين، هاي النيالي، نيال مليحية سمسمية. طبعا النيال عنده قليلات، هاي الرماديات. فاخواني، اللي يريد حمام موجود، انا خادم. راح اراويكم يعني هسه مثلا المساكي، راح اراويكم امهات. ايوه، هذني شنو؟ هذني رماديات قلمية، هذني الامهات، مو الامهات، ما ادري نقول الامهات، بنات البنات ذني، الامهات الكبار يعني مضمومات. هذا الفحل وهاي الطيره، هاي الفحل وهاي الطيره، هاي رماديات ياهن القلمين. حتى واحد دور ميد يشتري يقول لي رماد القلمين، لا يقول لي صور لي. هذا مقطع قدامك، شوفهم، هاي الفحل، هاي طيرتي تبيض بعد. راويكم المساكي، هاي المساكي، هذا الفحل وهاي الطيره. طبعا ذن مو الامهات، يعني مثلا هسه هذا البطن الثانية وهاي البطن الاخيرة من الامهات الكبار، الامهات الكبار موجودات يعني. بس ذني بزره، كل البزره واحدة المساج، هاي المساج القلمين. انا راويكم حتى شني ما تقول لي راويني انا. هذا اللي يذبه فقط مساج قلمين، مرات يذبن تك رمادي، بس التك الرمادي يطلع من يوجع. هاي مساجي القلمين. راح اصور لكم بعد انا، خل اصور لكم بعد رماديات قلمين خوات الفوقان. هاي الطيرة هذا عمها، راح تقولوا لي شلون. هاي الرمادية بتهدني المساج، قلت لكم يذبن. هاي طارت عند العام فراشه، والله فراشه اسم بيضة، وهذا عمها رمادي، لان رماديات المساكي يعني مثلا شلون خلينا نقول الفحله خوات. هاي رماديات قلمين، يعني المساج والرماديات قلمين يشتغلون في السوق. ذن الرماديات مشاجير. هاي الطيرة اخواني، هاي الطيرة وهذا الفحل. شوفوا الفحل، هذا انتيك، هذا الفحل يذب الرماديات مشاجير، تك يطلع على الطيرة طوخ شجارة، وهذا شوفوا مصجم، لأن رماديات مشاجير. وهاي بزرتين اللي هسه قلت لك، هذا الفحل رمادي مشجر، هذني هذا الابو، هذا ابوه، هاي امه. هذا هم طير كبير، عليه من دابة، هذا رمادية من الرماديات القلمين. هسه واحد يقول لي ليش وين اخته؟ انا هاي الطبقة ومطير من عندهم جزعان. حتى تكونون على بينه. هاي رمادياتي من طيور من مساكي. هذن بالخانات الراويتهن لكم، هاي بزرتهن. شوفوا، هاي بزرتهن، هاي بزرتهن. ذن المساج القلميين، ذن امهاتهن. رمادة القلمية راويتكم امهاتهن، المشاجير راويتكم امهاتهن. اشوف استاذ الفحل ابن الرمادي المشجر، هذا الكبير قلت لكم هذا ابنه. هسه واحد يقول هذا قلمي، لا، هذا ابنه. شوفوا مصدشة ما صفي. شوفوا تحياتي لكم، وانا خاف دوختكم، وهاي ختامية لكم لمحبين المسكي. هذا الطير صار له سنتين من الخرج. اقدر اراويكم هذا الطير. شفتوه؟ هذا ما يتحرك الطير. تحياتي لكم والسلام عليكم. راح اسوي مقطع عمي، راح ادللكم مقطع بس للامهات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.